السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم نهار جمعة، الفيديو مصورته البارح بالخميس، وإن شاء الله المنتجو يهبط لكم اليوم. كما تعرفوا الدنيا سخنت والماكلة برشا، والماكلة ثقيلة والرزينة ولات تقلق، وأنا روحت من الخدمة تعبة وقضيت برشا في الدار، فقررت إني نعمل عشاء خفيف ظريف يحبوه الكبير والصغير. عندي شوية مرقاز، قررت اني نعمل عجة بالمرقاز. انا العجة بالمرقاز كيفاش نعملها؟ اول حاجة نحبها شايحة، ما نحبش فيها برشا صوص، ونحبها بالطماطم والبصل وكل شيء frais. انا اصلي يعني طماطم concentrée هذيك اللي يبيعوا فيها، ما نطيبش بها برشا، قليل نطيب بها. تقلقني في معدتي، و déjà ماكلتها تجي فيها القروصه وكله، انا ما نحبهاش. المهم نحط المرقاز يطيب شوية، ومن بعديك يخرجك الشحم اللي فيه وكل الحاجات الزايدة اللي فيه وكله، هاكا يطيب quand même. انا ما نحبش ال goût قوي، و surtout ما نحبش اللحم العلوش برشا. المهم المرقاز جبته congelé مثلج، قصيته وحطيته هاكا يخرج، حطيته شوية زيت باش يخرج، باش يعاون انه يخرج الزيت اللي فيه يتقلق، وهكا الكعبة تجي طايبه ما تتحليش من بعديك في الصوص. وشديت شطر بصله كبيرة وكعبتين طماطم، حطيتهم فك ال hachoir وقصيتهم باش نعملها بالطماطم فرشكه والكل. من بعديك باش نخرج كعبات المرقاز وكالزيت اللي تقليو فيه هذاك راني باش نحيه. انا مانيش كيف برشا عباد يعني يقليو المرقاز ويخلوا الزيت هذاك نتاع المرقاز يطيبوا فيه الصوص. ما نحبش ال goût نتاع المرقاز برشا، ما نحبش ال goût قوي برشا. وريتكم كيفاش ال hachoir هذيك تقص، يعني تحبوا des cubes، تحبوا طروف طروف، تحبوا مرحي جملة، كيف ما تحب تعمل. انا هاكا عملته تقريبا شوية وباش يولي عصير نتاع بصل وطماطم، juste خليته هكا شوية. نحبوا يشبه للصوص شوية نتاع البيتزا. حطيت برشا ثوم، قشرته وحطيته باش نهرسه. لنا نتفقد في المرقازات نتاعي وباش نفرخهم في صحين ونحي بالكعبة هكيك، فما حبيتش نصبهم باش الزيت هذاك وكشحم والكل ما يتصبش معاهم. والقليه باش نمشي نفرغ منها هذاك ونغسلها ونعاود نحطها نظيفة باش نبدا نحضر في الصوص نتاعي. انا العجه بالمرقيز نحبها هكا، كل حد عنده طريقته، وفما ناس يحبوا فيها برشا صوص، فما ناس يحبوها بالبطاطا. اي نعم عجة بالبطاطا، انا الحق نحبها هكا. ونحب نفوحها بالباهي بالباهي. صحيح المرقيز مفوح، ما انا نحب طعم الفحات يغيب لي شوية طعم اللحم العلوش القوي، خاطر انا ما نحبش اللحم العلوش برشا. حطيت بعد ما غسلت قليتي، حطيت الطماطم والبصل اللي رحيتهم هاكا. كيفاش عملتهم؟ مش ما خليتهمش يترحاو برشا، خاطر نحبها تطلع لي جامدة شيحه، ما نحبش يعني برشا صوص. وريتكم هذيك طماطم بودر الفاتحة، طماطم بودر مرحيه تشيح وتترحى، وتابل فلفل اكحل وفلفل احمر وملح. حطيت الملح والتابل باش نهرس به الثوم، والطماطم والفلفل الاحمر والتابل والفلفل الاكحل حطيتهم باش نطيب بهم. لهنا حطيت مغرفه هريسه عربي، ومن بعد حسيتها الهريسه العربي اللي عندي ماهيش حارة برشا، وانا بصراحة شتيت حاجة حارة حاجة حارة هكا نبدل بها مطعم فمي، فباش نزيد من بعد شوية هريسه اخرين باش نخليهم يتقلاو. حاسيلو ريتوها كاللي في يدي هذيك خذيتها من الفريب جديدة ب500 فرنك، تشرى فرحانة بها. هذه زاده خذيتها من الفريب، تحط عليها حاجة سخونة، تحط باش تهرس عليها، محليهم. انا نحبهم هذوك نتاع ال fripe، déjà عندي منهم وزيد خذيت منهم، وكان نزيد نلقى نزيد ناخذ منهم. محليها تعجبني في الكوجينه اللي كتعاوني déjà على برشا حاجات. والمنديله الاخرى زاده كيما ال microfibre، ما هي ماهيش قميشه كيما المنشفه مرهيفه على الاخر، او عملتها كل شوية نشف فيها يدي. انا عندي هوس بغسل يدي، اي حاجة نمسها نرجع نغسل يدي ولازمني ننشفها، ديما نغسل في يدي حاسيل. وانا نمس و machine à laver بجنبي قاعدة تغسل، نخاف كان نمس الحاجة يضربنيش الضوء. شديت الثوم بعد ما هرسته، زدته 4 مغارف زيت زيتونه، خاطر ما كثرتش الزيت في الطماطم، même pas حطيت شوية. انا اصلي ما نقليش، راهو كان العجه هكايا، sinon في ماكلتي الاخرى ما نقليش، قليل وين نقلي. حطيت كمية الثوم وخليت منها شوية باش نزيدها في الاخر. نحب طعم الثوم يبقى غالب في الاخر باش يغطي لي كيف ما قلت لكم الطعم نتاع المرقيز العلوش. غاديكا زدت شوية هريسه وخلطتها، والهشوار اللي رحيت فيها الطماطم والبصله، وحطيت فيها شوية ماء باش قعدوا لاصقين. هاكا astuce تونسية هذه نوري فيكم في اللي شريتها، قلت لكم فرحانة بها كل شوية نشف فيها يدي حاسيل ومحلاها. وعندي صنعة زايدة واحدة أخرى هذيك اللي نمسح بها في الغاز. عندي صنعة أي طرف تطش على الغاز بالوقت نمسحها، أي طرف تجي على الرخامة بالوقت نمسحها باش تقعد لي الكوجينة نظيفة، وأي قطعة معون تطيح بالوقت نغسلها زايدة. هذه دباير أمي أني باش ما نكدسش عليا المعون، ما نكدسش عليا القضية، نلقى غاز نظيف juste نعمل له مسحة خفيفة في الآخر مش نقعد نحك، خاطر كي يبدا الغاز يخدم في نفس الوقت يشيح، يعني اي حاجة تطيح عليه تشيح بالسخانه وتلصق. مرقتها بالماء ونقصلها في الغاز ونخليها تطيب. لهنا بعد ما غليت وحسيت كل شيء طايب والريحه فاحت خرجت الريحة، رجعت لها كعيبات المرقاز باش نزيدها بقية الثوم. المرقاز طايب والصوص طايبه مش باش تشد برشا وقت، يعني باش نزيد لها بقية الثوم. انا راني الثوم نحبه برشا في الماكلة، قعدت كان الحلو ما حطيتش فيه ثوم من الاخر. الثوم والبصل نحبهم. فما اكلات الناس تقول لك ليه ما تحطش ثوم ما تحطش بصل ما يجيش ما نعرفش شنيا، لا انا عندي كل شيء يجي، كل انسان عنده طريقته في التطيب. غاديكا au même temps قاعدة العجه تطيب، وانا حبيت نعمل كريب، بنتي تحب على الكريب وعندنا صغار في الدار يعني يحبوا على الكريب. كها شديت عملت 3 كيسان حليب، وريتكم الكيس اللي انا باش نكيل بيه. 3 كيسان حليب، نجم تكيل باي حاجة عندك، اما المهم انا العظم حطيت عظمه واحدة ما كثرتش، خاطرني ما نحبش برشا ريحه العظم في الحاجات هذه، surtout في الحاجات الحلوة تقعد مش كيما في الحاجات المالحه، هيك الفحات تغطي على ريحه العظم، في الحلو لا. حطيت 4 مغارف زيت، نحبهاش بالزبده انا الكريب. وحطيت مغرفه سكر صغيرة، رشه ملح، و3 كيسان حليب. حطيت سوائل كلهم مع بعضهم، وباش نزيدهم بنفس الكاس 3 كيسان فرينه، نفس الكاس اللي كيلت به الحليب، 3 كيسان فرينه. وباش نحط كل شيء نحط في هذيك ال mixeur هذيك تخلط لي بالكدا باش ما نقعدش نخلط وما تطلعليش مكعبره، و vite fait تحضر الخلطة. واحد يبدا مروح تعب من الخدمة ماذا بيه كل شيء فيسع فيسع ويخرج من الكوجينه، et surtout توا الدنيا سخنت الكوجينه حاسيل، وراني عندي فيها زوز بيبان وشباك الكوجينه ما كم تسخن سخونة، واحد ما يقعدش برشا في الكوجينه وكهو. حسيتها غاديكا ناقصه خاطر فما فرينه تشرب، زدت شوية حليب même pas حكيت زوز مغارف هكاكا، خلطت كل شيء مع بعضه، والعجيجه هيك قاعدة تطيب في نفس الوقت. واي قطعه معون انا نزرب في المونتاج ومنيش نصور في كل شيء، اي قطعه معون تطيح نمشي نغسلها باش كي يطيب العشاء نلقى روحي كل شيء حاضر، عشاء خفيف. وزيد واحنا مروحين وقتها تعديت شريت glace انا وبنتي، في الفيديو الجاي نهبطوا، كليتها حسيتها سقمتني، يعني واحد ماذا بيه حويجه خفيفة يتعشاها. والله حتى الكريب كليتها بنتي ما كليتش، وقعدت déjà ان شاء الله اليوم راح نسخنها ونعملها. وريتكم الخلطة حضرت. هاو كي طيبها الكريب مرة اثنين ستانس. لهنا نوري فيكم في النعناع شيحته، تو المرة الجاية نشارك معاكم astuce كيفاش تشيح النعناع ويقعد اخضر باللون هذاك كيما وريتكم، اخضر ما شاء الله. انا اي حاجة فيها المرقز نحب فيها النعناع، الشوربة زيد نحب فيها، يعجبني ال goût تاع النعناع نحبه، نحسه goût حي. عملت رشه نعناع وفقست العظيمات نتاعي باش نحطها على الكانون اللي اقل، خاطر الوسطاني هذيك سخون برشا وقوي برشا، حتى كي تنقص فيه للاخر يقعد قوي. نحب الفص الاصفر يقعد مروب شوية، وعلى هذيك ما خلطتوش، juste الابيض هكا حركته شوية باش يطيب. ونحطها العجه على نار هادية في الاخر، وقت اللي نفقس على نار هادية على الاخر للي تنشح وما تتحرقش، تنشح complètement. انا ما نحبش العجه فيها برشا صوص ومرقه تعدى تولي مرقه، انا اصلي ما نحبش المرق برشا. خذيت قرن فلفل اخضر وقرن فلفل احمر. الفلفل الاحمر هذاك شريته باش نعمل به هريسه مفوره للعيد ان شاء الله، زاده نشاركها معاكم. قاسيت الفلفلات نتاعي، والفلفل نحطه في الاخر بالكل باش يقعد يتقرمش، ما نحبوش طايب زاده زبدة. وبعد ما تطيب زاده نحط لها رشه بصل صغيرة ورشه معدنوس مقصوصين جويدين. نحبك الخضرة، انا نحب نموت نعشق على الخضرة، نحب اي حاجة خضرة واي خضرة اكثر من اللحوم. وتقريبا انا مانيش ناكل اللحم قليل وين ناكل، نطيب وما ناكلش، ما نحبوش، نحب الخضرة اكثر. قبل كنت ما ناكلوش جملة اللحم، اما اضطريت اني نولي ناكله باش اللحوم بصفة عامة البيضاء والكل، اضطريت اني نولي ناكلها على خاطر ولات لي مشاكل صحية والكل. بدلت الغاز لل côté الاخرى باش هكا نمسح ديما كيك هواس حاسيلو. صحيحه، اما صحيحه هوس، اما كيف ما قلت لكم باهي نظافة باهيه باش واحد يكمل يلقى كل شيء نظيف. هذيك قليه شريتها جديدة عاملينها promotion في عزيزه ب 12600، رخيصة على الاخر، لقيتها فرصة عمري ما لقيتها في السوم هذيك. جرانيت قلت يخليني نجربها وفعلا ناجحة 100%. المرة الاولى دهنت بالزبده ومن بعد كان ما دهنتش خير، من بعديك ليلي كملت كعبات الكريب الكل. الخلطة هذيك طيحت لي 12 ولا 13 كعبه كريب. وما شاء الله حصيلو وصفه ناجحة نتاع الكريب 100%. العجيجه قاعدة تنشح في عقلها هيك تبقبق. وعلى فكرة كي تنقصلها في الغاز على الاخر الاصفر يطلع مروب شوي والابيض طايب بالباهي وتنشح بالقدا بالقدا. يعني اللي يحب العجه كيفي يعملها هكاكا بالمرقاز. عندي برشا طرق انا نتاع عجة ان شاء الله، بحكم انا نحب العجج انا واخواتي نعشقوا حاجة اسمها عجة والحكاية الشيحه هذه النواشف مقلي وفريت وكفتاجي. وعلى فكرة انني الكفتاجي نعمله في ال four. حاسيلو لهنا نوري فيكم العجة طابت وقاعدة نحضر في كعبات الكريب، بسم الله ما شاء الله لا تلصق لا حتى شيء. لنا عجتي حضرت زينتها بشوية خضرة كيف ما قلت لكم انا نحب الخضرة ونعشقها ونموت عليها. والكريب حضرت وزينت شوية زيتون شوية طماطم والكل. وما تنسونيش في ال like وال abonner، وان شاء الله تجربوا الوصفة وان شاء الله تعجبكم.